سمعوني مليح، اللي عليها دعوه الخير صار لها كيما واحد المثل يقول لك: لو كان ما ينبحش عليك 100 كلب عمرك ما تكوني ديبه ولا عمرك ما تكون ديب. Ça veut dire البنات كافحوا كافحوا كيما كافحت انا. انا مازال راني نكافح، مازال راني نحوس نزيد ننجح. شوفوا البنات، الدنيا la vie c'est un jeu gagné perdu. الدنيا تلعبها كل واحد وكيفاش يلعبها، كل واحد وكيفاش يلعبها، trottinette، l'auto، moto، بيسكليت، كل واحد وكيفاش. انا طلعت gobelet فوق gobelet، هذاك ال gobelet مبلع على l'auto ومبلع على مول trottinette ومبلع على مول بيسكليت ومبلع على الطريق، على هذا على هذا. Toujours اللعب بابسط الاشياء باش ما تنضري، وإلا ما نجحتيش ما تغيضكش عمرك. انا نقدم الشكر تاعي بزاف بزاف لجميع الجزائريين، جميع كما قال لك 58 ولايه، ناس l'Europe، ناس partout، البلايص partout، تضامنوا معايا، وقفوا معايا، عيطوا لي. انا هاد الباب درت له السد، ال sujet اللي هضرت فيه ça y est بنيت عليه حيط. نقول لكم علاه بنيت عليه حيط؟ Parce que انا مولا دعوه الخير، عليا دعوه الخير، عمري ما خفت من الطيحه وعمري ما خفت من الطيحه. اللي عليها دعوه الخير تاع الناس واللي عليها دعوه الخير تاع امها وبوها واللي دايرة الخير في حياتها واللي كما قال لك انا درت فيديو البارح قلت لكم ادعوا لي ربي ان شاء الله غادي نكمل juste ال projet تاعي هذا التالي وندير الخمار وملايا، ماشي لارضاء الناس، non، انا اللي كرهت من الدنيا، انا اللي ça y est كما قال لك غادي ندير هاد العفسة وراني مرتاحة كاليه الشرابه في الحلال. ما نحوس ناكل من تيك توك، ما نحوس ناكل من حاجة واحدة اخرى، ما نحوس على سهرات، ما نحوس على هذه هي البنات. و j'espère كاع الجزائريات يكونوا كيفي، ولا انا ماذا بيا نلقى واحدة خير مني وندير كيفها. نهاركم مبروك.